السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي يكون لا continuation ديال la solution de l'exercice concernant le bilan financier ديال l'entreprise le leader. كنا وصلنا لهاد لي كيسيون. السؤال درنا لو طابلو دي غوتريتمون، نديرو لو بيلون فينانسيي. دونك اخر حاجه كنا وصلنا عند لي توتو فينانسيينات. ثم لي توتو فينانسيينات بهم باش غنديروا لو طابلو فينانسيي. لاكتيف نحط لي فالور ايموبيليزي، لي فالور ديكسبلواتاسيون، لي فالور رياليزابل، لي فالور ديسپونيبل، نحط لي توتو فينانسيي ديالهم، نجمع لو توتال، ندير لو بورسونتاج، نشد هاد مثلا هاد البورسونتاج ديال 54، نشد 1,863,430 نقسمها على لو توتال دو لاكتيف نضربها في 100 تعطينا 54%. نفس الشيء بالنسبه ل 23 نشد 790,200 نقسمها على 3,456,520 تعطينا 300 تعطينا 23%. نفس الشيء بالنسبه لي فالور رياليزابل اي لي فالور ديسپونيبل. نجي الباسيف نحط لي كابيتال بروبر ديالي لا فالور ديالهم، نحط لي دات ا لونغ تيرم لا فالور ديالهم، وندير لي دات ا كور تيرم. هنايا في لي دات ا كور تيرم نجمعوا لي دات ا كور تيرم بيان سور هاد لو مونطون اي لا تريزوري باسيف نجمعوها في لي دات ا كور تيرم تعطينا 1,232,550. هاد لو توتال ديال الباسيف خصو يكون هو لو توتال دو لاكتيف لينا باش نعرف بلا راه عندي ليكيليبر. نشد لي كابيتال بروبر نقسمهم على لو توتال ديال الباسيف نضرب في 100 تعطينا 27. نفس الشيء لي دات ا لونغ تيرم على لو توتال ديال الباسيف في 100 تعطينا 37. لي دات ا كور تيرم على لو توتال ديال الباسيف في 100 تعطينا 36. ندوز دابا لا كيسيون نيميرو 3 لي كالكولي قالوا لنا لي زانديكاتور de l'équilibre financier. Nous avons le fonds de roulement liquidité ou le fonds de roulement financier FRF. Le fonds de roulement liquidité est égal les capitaux propres plus des à long terme moins les valeurs immobilisées. يعني les capitaux permanents هما هادو les capitaux permanents ou les ressources stables ناقص l'actif immobilisé نعوض les capitaux propres هما les des à long terme ونقص منهم les valeurs immobilisé تعطينا 360,540. نقدر نحسب لو فون دو رولمون ليكيديتي او بيان لو فون دو رولمون فينانسيي. شنو غنجي ندير؟ ناخذ لي فالور ديكسبلوطاسيون نزيد عليهم لي فالور رياليزابل نزيد عليهم لي فالور ديسپونيبل ونقص منهم لي دات ا كور تيرم بما فيهم لا تريزوري باسيف. بيان سور هنايا شنو كنقولوا هنايا في هذا لو كا؟ هنا كنقولوا بلا حسبنا لو فون دو رولمون ليكيديتي من لو با من التحت ديال لو بيلون، وهنايا حسبناه من لو هو دي بيلون، يعني استعملنا لي فالور ايموبيليزي و لي كابيتال بروبر اي لي دات ا لونغ تيرم. كومونتير لي كابيتال بيرمانون الى خرج هذا موجب، الى خرج لو فون دو رولمون ليكيديتي موجب شنو نجي نقول لي كابيتال بيرمانون او لي ريسورس دورابل اللي هما لي كابيتال بروبر بلس لي دات ا لونغ تيرم اون فينانسي مولوا ليا لا توتاليتي دي زامبلوا ستابل اللي هما لاكتيف ايموبيليزي او بيان لي فالور ايموبيليزي اون ديجاجون يعني مول هذوك لي كابيتال بيرمانون مولوا ليا لاكتيف ايموبيليزي وشاط ليا ان اكسيدون واحد الفائض او لا واحد لا مارج دو سيكوريتي ديال 360,540 كي فا كوفريرا ان بوزوان دو فينانسمون ايفونتويل اللي غادي يخلص ليا واحد لو بوزوان دو فينانسمون الا كان. شكون هو هذا لو بوزوان دو فينانسمون؟ غادي الا خلقوا ليا لو سيكل ديكسبلواتاسيون حنا جايين نحسبوا حتى هو. نقدر نقول عاوتاني لونتربريز اي ايكيليبر فينانسييرمون ان هذه سي بون الى خرج كذا موجب راه اون سيتوياسيون ديال équilibre financier. Donc, l'entreprise est équilibrée financièrement puisque ses ressources durables financent largement ses emplois stables. Les ressources durables, mouloulia, les emplois stables, les valeurs immobilisées, l'actif immobilisé. L'entreprise dispose d'un fonds de roulement de 360,540 dirhams. Commentaire à situation équilibrée, situation d'équilibre financier, immobilisation sont financées intégralement par les ressources permanentes. Nous d'abord نحسبوا le besoin fond de roulement. هادو كاع دي indicateurs كنحسبوهم باش نعرفوا l'équilibre financier. Le BFR, le besoin fond de roulement est égal les valeurs d'exploitation plus les valeurs réalisables moins les dettes à court terme بما فيهم la trésorerie passive. نعوض les valeurs d'exploitation, نعوض les valeurs réalisables, ونقص la trésorerie, نقص les dettes à court terme بلا trésorerie passive. ما ندخلش لا trésorerie passive، يعني غادي ناخذ غير هاد لو مونطون هذا.
بوحديتهم ديال لي دات ا كور تيرم غادي تعطينا 189000. شنو نجي نقولوا؟ دونك هنا عندي ان بوزوان ملي كيخرج لي موجب عرف عندك ان بوزوان دو فينانسمون، خصك تقلبي على وسائل ديال التمويل. شنو كنقولوا في الكومونتير؟ لو سيكل ديكسبلواتاسيون دو لونتربريز a dégagé un besoin de financement de 189000. بمعنى ان هذا لو بوزوان هنا فين كنرجع مزيان يكون عندي هذا لو فون دو رولمون، الفلوس اللي شاطوا ليا من لي كابيتو بيرمانون ومن لي دات ا لونغ تيرم من بعد ما مولت بهم لي فالور ايموبيليزي. نجي ندير لا تريزوري نت هي لي فالور ديسپونيبل موان لا تريزوري باسيف تعطينا 171540 او لا لو فون دو رولمون ليكيديتي موان لو بوزوان اون فون دو رولمون تعطينا 171540. كونكلوزيون جينيرال نقدر ندير واحد الكونكلوزيون. لونتربريز ديسبوز دان ايكيليبر فينانسي. علاش امتى كنقول بلا عندنا ايكيليبر فينانسي؟ الا خرجك ان فون دو رولمون ليكيديتي ولا ان فون دو رولمون فينانسي بوزيتيف. Car les emplois stables sont financés totalement par les ressources stables. La marge de sécurité réalisée, avec la marge de fonds de roulement du Châtelia, permet à l'entreprise de faire face aux besoins de financement, les rois le BFR, dégager le besoin le cycle d'exploitation. Donc le fonds de roulement remouli le besoin en fonds de roulement ou la trésorerie nette. Le fonds de roulement remouli le besoin ou la trésorerie nette lui permet de s'écarter du recours au crédit bancaire. يعني هاد الشركة ما تلتجئش للكريدي bancaire. Cette situation financière elle est favorable mais l'entreprise علاش ما تفكرش انها تستثمر هاد لا تريزوري نت هاد ليكسيدون ديال لا تريزوري علاش ما تفكرش انها دير ليه استثمار pour éviter le sous-emploi de ces capitaux باش ما يبقاوش هاد الفلوس حاطينهم في لا بانك ولا كاس نحاولوا نستثمروهم مثلا ناخذوا بهم دي تيتري فالور دو بلاسمون على مدة شهر شهرين 3 شهور الفو يبان لنا فيهم الربح نعاودوا نبيعوهم. اناليز دو لا سولفابيليتي. شنو نقول لا سولفابيليتي؟ واش الشركه قادره تخلص لي زونغاجمون فينانسيي ديالها. باش نعرف لا سولفابيليتي كنحسب لاكتيف نت ريال. شنو لاكتيف نت ريال؟ هو لو توتال دو لاكتيف موا لو توتال ديال لي دات، يعني لي دات ا لونغ تيرم لي دات ا كور تيرم اي لا تريزوري باسيف. من بعد ما نعوضوا كل شيء بلي مونطون ديالهم غتعطينا 936970. يعني بمعنى ان لو توتال دو لاكتيف قادر يخلص لي لو توتال ديال لي دات. L'entreprise est capable de faire face à ses engagements financiers. بمعنى ان l'entreprise elle est solvable. نقولوا l'entreprise elle est solvable parce qu'elle est capable de faire face à ses engagements financiers. L'analyse de la liquidité. غنشدوا هو نيت لو فون دو رولمون ليكيديتي اللي حسبنا لي فالور ديكسبلوطاسيون بلس لي فالور رياليزابل بلس لي فالور ديسپونيبل. بمعنى انه شنو كيقول لنا هذا لو راسيو؟ واش لي زيليمون اللي هما ليكيد لي ليكيديتي ديالنا شكون هما لي ليكيديتي شكون هما لي زيليمون اللي هما بلو ليكيد لي فالور ديكسبلوطاسيون بلس لي فالور رياليزابل خلاص لي فالور ديسپونيبل راهم ليكيد واش قادرين يخلصوا لنا لي دات ا كور تيرم بما فيهم لا تريزوري باسيف اي كومبري لا تريزوري باسيف. سمحوا لي هنايا ما مكتبش لا تريزوري باسيف. عطاتنا 360540 بمعنى ان لي فالور ديكسبلوطاسيون لي فالور رياليزابل لي فالور ديسپونيبل قادرين يخلصوا لنا لي دات ا كور تيرم. كون خرجنا عدد سالب غنقولوا ما قادرينش يخلصوا لنا لي دات ا كور تيرم. L'entreprise est capable de faire face à ses dettes à court terme par son actif circulant et ses disponibilités. L'actif circulant, هما les valeurs d'exploitation plus les valeurs réalisables وهما les disponibilités. ندوزو دابا لي راسيو. اول راسيو عندنا لو راسيو دو فينانسمون بيرمانون. لو راسيو دو فينانسمون بيرمانون شنو كيساوي لنا؟ فينانسمون بيرمانون اللي هما لي كابيتو بروبر بلس لي دات ا لونغ تيرم مقسومين على لاكتيف ايموبيليزي هما لي فالور ايموبيليزي. احسن سيتوياسيون هو ان هذا لو راسيو يخرج لنا كيساوي لنا كبر من واحد. يعني غادي نشد لي كابيتو بروبر نشد لي دات ا لونغ تيرم ونديفيزيهم على لاكتيف ايموبيليزي. دونك خرجنا كبر من واحد. شنو نجي نقولوا؟ l'entreprise est en situation d'équilibre bien sûr financière parce que l'actif immobilisé est financé entièrement par les capitaux permanents. علاش كنقولوا بلا الشركه راه en équilibre financier؟ حيت هذا الفينانسمون بيرمانون كبر من لاكتيف ايموبيليزي. هنايا باش قلنا كنقيسوا انه خص يخرج لنا كبر من واحد. لو راسيو دوتونومي فينانسيير عندنا دو راسيو. نبداو بلو راسيو الاولاني لي كابيتو بروبر مقسوم على لو توتال ديال لي دات. كانوا دي دات ا لونغ تيرم ولا دات ا كور تيرم ولا لا تريزوري
باسيف خرجت لنا 0.37. شنو كنقولوا هنايا؟ l'entreprise n'est pas autonome financièrement علاش؟ car elle finance beaucoup plus son actif حيت كتمول الاكتيف ديالها اكثر باش بلي كابيتو étranger يعني بلي دات لي دات ديالها سواء لي دات ا لونغ تيرم سواء لي دات ا كور تيرم سواء لا تريزوري باسيف يعني هنايا نسيت ما درتش يعني نخليوها دو فاسون جينيرال لي دات كو بار سي كابيتو بروبر بمعنى شنو كيبان لنا هنايا التمويل ديال لاكتيف كيعتمد بالاكثر على لي دات شوف لي دات كبر من لي كابيتو بروبر لي دات كبر من لي كابيتو بروبر يعني لونتربريز ني با اوتونوم ما عندهاش واحد الاستقلاليه الماليه في التمويل ديالها حيت كتعتمد في التمويل على لاكتيف ديالها اكثر على لي دات اكثر من لي كابيتو بروبر او نقدر نحسب بهذا الشكل عاوتاني لي كابيتو بروبر مقسوم على الفينانسمون بيرمانون هاد لو راسيو خاصو يخرج لنا كبر من 0.5 ها هو خرج لنا هنايا صغر من 0.5 نفس الشيء راه l'entreprise n'est pas autonome financièrement. Le ratio de solvabilité générale. شنو تنقولوا solvabilité générale؟ تنقولوا واش لاكتيف كامل قادر يخلص لنا لي دات واش لاكتيف كامل قادر يخلص لنا لي دات كنشدوا لو توتال دو لاكتيف نقسموه على لو توتال ديال لي دات تعطينا 1.37. احسن سيتوياسيون ان هذا يكون كبر من 1 بيان سور كبر من 1 شنو كنقولوا l'entreprise dispose d'une solvabilité générale car son actif est capable de financer la totalité de ses dettes. Ratio de capacité de remboursement des dettes de les capitaux propres نقسموا على les dettes de financement. شنو كيورينا هذا لو راسيو شحال قادرين لي كابيتو بروبر يخلصوا ليا ديال لي دات ا لونغ تيرم ملي جينا حسبنا لقيناه 0.72. L'entreprise n'est capable de financer que 72% de ses dettes à terme هما لي دات ا لونغ تيرم par ses capitaux propres. الشركه ما قادره تخلص غير 72% من لي دات ا لونغ تيرم باش بلي كابيتو بروبر. ندوز دابا لي راسيو دو ليكيديتي. شنو تنقولوا لا ليكيديتي؟ واش لي فالور ديكسبلوطاسيون لي فالور رياليزابل لي فالور ديسپونيبل يعني لي زيليمون اللي هما بلو ليكيد واش قادرين يخلصوا لنا لي دات ا كور تيرم. نبداو بلا ليكيديتي جينيرال كنشدوا لي فالور ديكسبلوطاسيون اللي هما لي ستوك بلس لي فالور رياليزابل بلس لي فالور ديسپونيبل نقسموا على لي دات ا كور تيرم عطاتنا 1.29 يعني لي فالور ديكسبلوطاسيون ولي فالور رياليزابل ولي فالور ديسپونيبل كبر من لي دات ا كور تيرم يعني الوضعيه اللي مزيانه خصو يخرج لنا كبر من 1. شنو غنجيو نقولوا هنايا l'entreprise est capable de rembourser ses dettes à court terme par son actif circulant اللي هما لي فالور ديكسبلوطاسيون بلس لي فالور رياليزابل اي سي ديسپونيبيليتي اللي هما لي فالور ديسپونيبل. الشركه قادره تخلص لي دات ا كور تيرم بلي فالور ديكسبلوطاسيون وبلي فالور رياليزابل اللي هو l'actif circulant وبلي فالور ديسپونيبل. ندوزو لا ليكيديتي ريدويت او ا ايشيونس. هنايا في هذا لو راسيو كنحيدو فقط لي فالور ديكسبلوطاسيون كنشدو ناخذ غير لي فالور رياليزابل بلس لي فالور ديسپونيبل لي فالور رياليزابل بلس لي فالور ديسپونيبل مقسومين على لي دات ا كور تيرم عطاتنا 0.65 بمعنى ان لي فالور رياليزابل ولي فالور ديسپونيبل ما قادرين يخلصوا غير 65% من لي دات ا كور تيرم يعني l'entreprise ما عندهاش واحد لا تريزوري réduite abondante كبيره. L'entreprise n'est capable de rembourser ses dettes à court terme par ses liquidités. نقولوا لي liquidités راه تنعنيو بها يعني لي زيليمون اللي هما ليكيد لي فالور رياليزابل اي لي زيليمون اللي هما ديجا راهم ليكيد لي ديسپونيبيليتي. شنو كنقولوا هنايا l'entreprise نحيدو هاد اي خطا هاد اي حيدوها n'est capable de rembourser ses dettes à court terme par ses liquidités qu'à hauteur de 65%. يعني لي ليكيديتي ما كيخلصوا لينا غير 65% من لي دات ا كور تيرم. ليكيديتي ايميديات بيان سور شنو هي لا ليكيديتي ايميديات؟ واش الفلوس اللي عندنا في لي فالور ديسپونيبل في لا تريزوري اكتيف واش قادرين يخلصوا لينا لي دات ا كور تيرم؟ واش الفلوس اللي عندنا في لا بنك واللي عندنا في لا كاس قادرين يخلصوا لينا لي دات ا كور تيرم؟ خرجت لنا 0.18. بيان سور ما عندناش واحد هنا خصو يخرج اكبر من 1. لا ليكيديتي ولا لي فالور ديسپونيبل ما قادرين يخلصوا لنا غير 18% ديال لي دات ا كور تيرم. L'entreprise peut rembourser 18% de ses dettes à court terme par ses disponibilités. La dernière chose, قال لنا le ratio de liquidité de l'actif. غادي نشدوا لي فالور d'exploitation plus لي فالور réalisables plus لي فالور disponibles نقسموا على لو توتال دو لاكتيف. دونك كتساوي لنا 0.46. بيان سور لاكتيف ديالنا ماشي ليكيد بزاف
بيان سور لانه لي فالور ديكسبلوطاسيون ولا لي فالور رياليزابل لي فالور ديسپونيبل كيمثلوا لنا 46% من لو توتال دو لاكتيف، بمعنى انه حتى الا وقفوا علينا بيان سور الناس اللي صحاب لي دات اكور تيرم وبغينا نشوفوا واش هذوك لي ليكيديتي او لي زيليمون اللي هما ليكيد قادرين يخلصوا لنا هذوك لي دات اكور تيرم. بيان سور ما لاكتيف ديالنا ماشي ليكيد بزاف. علاش؟ لان خرج لنا هنايا بيان سور قل من 0.5، لانه هنايا شنو عندنا 0.46. بيان سور هادشي هو اللي كيمثلوا يعني 47% هما القيمه ديال لي فالور ديكسبلوطاسيون ولي فالور رياليزابل لي فالور ديسپونيبل من لو توتال دو لاكتيف. وبهكذا غادي نكونوا كملنا لا سوليسيون ديال ليكزارسيس ديالنا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. ميرسي.